Okay، so حبيت شارككم بهاي الطبخة. عم بعمل أكلة ما عم لاحظ كتير ناس بيعملوها، ما بعرف ليه، أو يمكن اللي بيلحقوا ما كتير بيعملوها، بس هاي أكلتي كتير بحب. Okay، قطعت 4 انواع فليفله، في الفليفله الخضراء، فليفله الحمراء، هاي ال jalapeño اللي هي، بس اللي هي هي حطيت بس نصها لانه الاولاد بتكون حادة، وهي فليفله كمان خضراء بس نوع تاني مو حادة كتير، بتعطي كمان نكهة طيبة. وهلا حقطع التفاح، بعدين البطاطا لانه بيطول، وبعدين حقطع هدول اخر شي. وهون ضفتهم. Okay، هلا انا عم قطع البطاطا، حبيت بس فرجيكم نوع بطاطا صعب تلاقون بحس بدول عربية، ما بعرف ليه، بس هدول كتير صغار بحسهم اطيب لهيك طبخة. وحتحترق لانه ليكم مين اجا اللي بده cereal. تعال تعال، حقعدوا برا لانه الجو بجنن برا. يلا اوبا، يلا sit down. بس هوا قوي، ليكو العصافير طاروا. What? Okay، so ضفت لها البطاطا. بصراحة عم نص عم شوف الأولاد ونص عم بطبخ مشان تعرفوا بس الامرأة مهدور حقها. وهي الأكلة بحب أعملها جنبها يا رز يا خبز، بس حأعمل جنبها هالمرة رز لأنه أنس كتير بحب الرز، ولأنه صايمين فبحس الرز لازم برمضان. اوه بسم الله ما شاء الله، الريحة لهلا بتشهي ولسه ما حطينا كل المقادير. Wow، ريحة القرفة مع البهار والسبع شو اسمه البهارات هدول. المهم جربوها ما حتندموا. Okay، so حطيت كل المقادير هون، هلا بخليهم يتشوحوا شوي، بعدين حضيف لهم معجون طماطم او Okay، ما بعرف شو صار، قلتوا راح الصوت كم story، بس يمكن لانه اجاني تليفون فالصوت راح. بس المهم قطعت هلا الريش، عم فكر ما استخدمون كلهم، فيني خبي نصهم لمحشي او هيك شي. So yeah، هلا بس لفضي هدول عم خليهم يغلوا شوي، حطهم هون وبعدين بالفرن. كل ما اصور story بيجيني تليفون، فاخرتها هديك story راح. بس كنت عم اقول بس لتنحط هون بغطيها بالالومنيوم، بحطها بالفرن شي 45 دقيقة يمكن لحتى هيك تتحمر والبطاطا تستوي، لانه هو اكتر شي بطول يستوي. ولبين شو اسمه لبين ما يقدن بحمرها على الوش اخر شي. Wow، بسم الله ما شاء الله، الريحة خرافية. هلا حغطيها وتنحط بالفرن، بس عم بستنى نسيت شغله. و yeah، هلا ححمر الريش هون واعمل لهم تتبيله خاصة، واخر شي لما اقدمها حطهم هيك على الوش. Delicioso. او هدول عملتهم للاطفال، بيحبوا pancake. Anyways.